اول مره اشوف كلب يطب القفص. بابا انت مو طير، انت كلب، ما يلوق لك هذا القفص. اطلع يا معود، اطلع، اطلع يا معود. هذا شلون تقنع عنه طير؟ يلا كلب هايسكي يطب القفص. يلا حبيبي اطلع، اطلع يا معود من القفص، اطلع، اطلع. هسه عبالهم جماعة رب الحيوان احنا حابسيك. اطلع يا معود، اطلع، يلا اطلع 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 اطلع. اطلع حبيبي اطلع، اطلع. جيد، عافية.